شلونك؟ شلون شو احوالك؟ اخبارك؟ الحمد لله ان والشكر. شاء الله. وين رايح؟ للعمل. شنو شغلك؟ عماله، يوم اكو يوم ماكو. ومعوق اني. معوق شغل عماله؟ ايش اسوي لعد؟ من الله ينطيني؟ يوفقك، الله يوفقك. من الله ينطينا؟ يوفقك ويحفظك ويبارك بجهدك. زين، عندي 7 جهال. إيه. ها 7؟ اي والله. الله لا يوفقك. ان شاء الله اخوي، ان شاء أي الله. نعم. احنا بوجودكم ان شاء الله. وحتى الجواز بوجودكم. اذا تردين بعد من تكمل اجراءاتهم يطلعون لك جواز سفر، ربما ترحين زيارة، ترحين علاج، هم حاضرين. هم حاضرين. لا، ما اريد جواز سفر. بس الراتب، كل شيء ما اريد. انا اخوي ما ابي حيل اقعد لا هناك، ما ترحين ابي. الزيارة، لا ترحين العمرة. كل شيء ما اروح. علاقتك ويا الله تعبانة؟ استغفر الله. لا. كان غير شلون استغفر الله. ايه حقيقة هو ذاك والدك؟ ايه. طبعا انت تشبه الوالد صوره وصوت، هم بالسمن هم بالكرش. لا، تمام؟